ça va. Un baby bag اللي عجبني بزاف وقلت نعاود ن partager معكم ف les mamans اللي غيولدوا في الصيف، شهر 7 وشهر 8، وما عارفين شنو يجيبوا معاهم. اول حاجة الفيطه كما ديما، bien sûr la couche numéro 2 والمانطا ها هي. هادو اللي قلت لكم صالحين دابا، خفيفين في هاد الوقيته هادي. هذا القماط بال scratch، يعني هذا واخا تقدو ما تجيبوش ماشي مشكل حيت بدا تيسخن الحال. sous-vêtements sans manches واللبيسه، شوفوا لي هاد اللبسه اللي كتحمقكم كاملين، هادي ديال les cerises. فهانتوما c'est un baby bag ديال بنيته، ضروري من les moufles، ها هما تا هما داخل، الطريبش والرجيلات مغطين، لان ال bébé كيما كدير خاصو ضروري يسخن فاش يلاه يتزاد. Bien sûr gel lavant باش غنغسلو الشعير لل bébé، وهاد la brosse. و puisque la maman c'est une césarienne، يعني le troisième jour ديالها يمكننا ندوشو le bébé الحليمه ديالو قبل ما يخرج. الله يفكها على خير. هذه هي البنوته اللي كنت لبستها، partagيت معكم baby bag ديالها في ديك الكسيوه ديال les cerises، فما كنتش حاضره l'accouchement ديالها. Alors رجعت le troisième jour باش ندير ليها la douche ديال bébé avant la sortie. ياك حموسه ياك؟ شوفوا ليا ما شاء الله الكسيوه اللي لابسه، حيت le troisième jour يمكننا نحيدو ليهم التقشرات، les moufles بلاش، حتى الطريبش نحيدو ليها. فاجيو معايا نديرو لها la douche ديالها. ها la couche numéro 2، sous-vêtements sans manches، وهذه la grenouillère، و bien sûr بالطريبش حيت هذه فيها les moufles ديالها، وجدناهم باش نلبسوهم ليها. انا موجده لامها le gel و la brosse باش نغسلو ليها. يلا ندوشو. Voilà البنوته، من بعد ما قاديت ليها الماء غنحطها فيه باش ندوش لها. فمن الاحسن les bébés ديالكم يكونوا ما راضعينش باش ما يردوش ليكم ملي تكونوا كدوشوا ليهم. بسم الله، صافي بيبي، صافي صافي صافي. C'est normal، في الاول كيتخلعوا مساكن، normal. صافي بيبي. كما قلت لكم دابا في الصيف يمكن لكم تدوشوا ليهم حتى كل نهار، ما كاينش مشكل، ما تخافوش عليهم. Les mamans اللي ما تيعرفوش كيفاش يشدوا les bébés ديالهم، فالطريقه هانتوما، احسن طريقه هي هذه، هكا يديداتكم هكا هكا كتحكموا في ال bébé كثر. صافي bébé، صافي صافي صافي. شتي هكا ما غيزلق لكم ما حتى شي حاجه، ها غير بيديده وحده شاداها مزيان. صافي، ركزوا ديما على هاد البلاصة ديال العنيه تحت البطانة. لا يسال لا يسال لا يسال لا يسال. الفرق ما بين ال vernix ال bébé قبيلة بيض وهذا في الخضر، حيت الماء السقيه خضراء. ال bébé بدا تيسخف شويه، شفتوا الماء السقيه كي خضراء، مغلفله حتى الوجهيه ديالها، même si غير مسحنا ليها ب la serviette وخليناها. ها انتم شتي vernix خضيضر، ها هي دوزي على سلامتها. فدابا غادي نلبسوها حويجاتها كما ديما. الصريره راني مسحتها ب l'antiseptique، ها نتوما راه déjà بدات كتكحل. كنلويو عليها هاد الفاصمه هكا، نخليوها من الفوق، و la couche كنطويوها باش ما كتفزكش ليكم هاد ال pansement ودغيا كتنشف. ف au bout ديال 4 ايام 5 ايام كتلقاوها صافي ولات كحلة، يعني سيمانه ال maximum راه كتكون طاحت، الا bien sûr درتو لها les soins مزيانين. لبسوها حويجاتها دابا، السويفيطه ديالها. من بعد ما خدينا la douche ديالنا، ياك؟ بالصحة والراحة bébé، بالصحة والراحه. الحمد لله على سلامتها. فكما ديما الحويجات مصبنين مشمشين محدين، عاد نجيبهم les bébés ديالنا. وعلى الاقل خصكم واحد 3 حتى ل4 اللبسات باش كنبدلوا ليهم الى ردوا ولا فسكوا حويجاتهم. الله، منين دوشات شحال ارتاحت البنوته، ما شاء الله. صافي، دابا غادي ديها لماما ترضعها وغتنعس. c'est vraiment كيرتاحوا في la douche. ها مسكين، يلا سير هنا، سير، يلا، برافو. برافو عليك، على سلامتك. ها ها، على سلامتك، شكرا شيماء. البوقاله ديال ال bébé، فبزاف ديال les mamans اللي غيكونوا دازوا من هاد التجربة وخرجت ليهم في ال bébé ديالهم غيعرفوني exactement علاش كنهضر. فهادي سميتها la bosse. le bébé كيبقى الراس ديالو حاصل في الحكاك، ف c'est normal كيدير هاد la bosse هادي كي كنهابط عوج. Alors اللي بغيت نقول لكم انكم ما ديروا ليها حتى شي حاجه، فراها كترجع، خصها غير شوية ديال الوقت وكترجع. ف c'était prévu انها تولد عادي، mais خدات الوقت بزاف وفي التالي داز césarienne لان le bébé ما هبطش. كانت ماشي هي واضح. صافي bébé، الله يسهل. هاد la partie هادي ما فيها حتى شي حاجه. Alors la bosse غير ما تجيها. فكما ديما ما كاينش نحزنوا، ما كاينش ديك العادات والتقاليد اللي كيقولوا لكم ديوها ردوا ليه راسو ولا ما عرفت. المهم كاين بزاف ديال العادات والتقاليد على هاد la bosse اللي كتجي في الرويس. فكنديروا غير طريبش وتنخليوها كتبقى تنقص شوية بشوية حتى كترجع لبلايصتها. ومن الاحسن تشوفوا طبيبه ديال الاطفال باش comme ça كتفاداو الا كان شي مشكل كيبان après. فالحمد لله على سلامتها، وخليو لي نتوما تجاربكم مع هاد la bosse، شكون اللي خرجت لي في ال bébé ديالو وشكون اللي ما عمرو ما سمع بيها. اللي كيوجدوا la valise de maternité ديالهم دابا الصيف، غنوريكم شنو كاين في ال baby bag. مانطا هكا خفيفه، la serviette باش نغسلو الشعير ال bébé، واللبيسه ها هي، شوفوا كيفاش مجموعه. طريبش فيه les moufles ديالو bien sûr مصبنين، شوفوا ال traces ديال المقيبطات، la couche numéro 2 و survêtement sans manches، ها هي la grenouillère bien sûr مسدودة بالرجيلات، la brosse باش نغسلو الشعير هي و le gel lavant، وهذا le liniment باش نمسحو le bébé le siège ديالو. Bien sûr حتى القماط، كاينين les mamans كيبغيو يجيبو القماط دابا، ماشي مشكل. الله يفكها على خير. ما شاء الله، واحد الهبوطه هاد الصباح، 4 كيلو تبارك الله الوزن ال bébé. نغسلو ليها غير الشعير كيما ديما والحلمه، نخلي واحد فيها ديك le vernix. ياك bébé؟ صافي، شفتو غير الشعير. فعافاكم les mamans، les brosses والشامبوان ضروريين هادو باش كنحيدو ال bébé هاد الدم اللي كتكون في الشعير ديالو. ال bébé الاول كيبكي تا هو، انت غسلنا لك، سيرينا معاك دابا نوكل البنوته. حتى الوليد تا هو غسلت ليه غير الشعير ديالو. تبارك الله شحال فيه ال vernix، ها واخا مسحت ليه بقى فيه، دابا يبقى يمشي شوية بشويه. فحاولوا ما امكن تحافظوا على هذه المادة البيضاء اللي كتغلف ال bébé لانها كتحميه من الميكروبات وكتسخنو مزيان. و bien sûr les mamans، هانتوما شوفوا تبارك الله شحال في الرجيلات، اللي جاتها الفرصة انها تدهنها الوجيه ديالها تدهنها، فراه كيعاون باش ديك les taches وديك الكلف تينقص. ياك bébé؟ ياك؟ الحمد لله على سلامة ماما. واحد زعرون ما شاء الله، شوف الشعير شحال زعيعر، اللحيمه صافية ما فيها حتى شي حاجه، ما كاينش حتى نقطة ديال ال vernix والو، حيت la maman مخرجه شعرها. شوفوا الرجيلات كيفاش كيتقشروا، هادشي c'est normal ملي كتخرجوا شعركم، هادشي كله عادي. فغنلبسو نسخنو يديدات زريرقين، صافي زعرون صافي. رجيلات حتى هما، اش كنقول لكم ضروري مطريبش ولا يموف. ايوا صافي، نتسناو على ما تطلع ماما ونعطيو ليها تردعو. Les mamans ما تنساوناش التقشرات والرجيلات كزريرقين. فال bébé هو لبسناه كلشي، la maman جايبه الطريبش les moufles، ولكن التقشرات نساتهم. عافاكم باش وليداتكم يسخنوا دغيا دغيا. الحمد لله على سلامتها. هذا وليد من بعد 4 ديال البنيتات في هذا العام هذا، تبارك الله البنيتات اكثر من الاولاد. ها نتوما les mamans شفتوا اللبيسات كي مجموعين، كل لبيسه في sachet. ها نتوما شتي، حيت كما قلت لكم هكا surtout ملي كتكون césarienne وغتجلسوا عندنا واحد 3 jours، فعلى الاقل 3 د اللبيسات، لان ال bébé كيوسخ وكيفزك، خصنا باش نبدلو ليه. فانا غنختار وحيده ونبارطاجيها معاكم. اختاريت هاد اللبسه هادي، شوفوا السريع ولا détails كيحمقوا. هذا. الطربوش اهم حاجه. شوفوا la trace ديال المقابط مصبنين. هذا الفوقاني، شحال كتحمق اللبسه هادي. ها les moufles ديالها حتى همايا. هادي ال bavoir، هادي la brosse باش نغسلو الشعر، الشامبوان ديال لهيه. هادي sous-vêtements sans manches، la couche numéro 2، والفيطه bien sûr، و المانطا اللي غادي نمسحو نكمسو فيها ال bébé. فالله يفكها على خير. شوفوا اللبسه البنيته شحال جات كتحمق. شوفوا les détails طريبش، vraiment شي البنيتات واعر. ك bébé على سلامة ماما، كندوي على سلامتك. شوفوا les détails، الحمد لله على سلامتها. ياك؟ Bonjour، bonjour، bonjour. ساكتة. نتسناو ماما une fois تسالي ان شاء الله باش نعطيوها ترضع.